هو حاكمني قبل، ارد اخذ ثاري، قلت له جيب طماطم احط فوقها معجون اسنان وكلها. ايه. وهو ما صدق يا التموا أختي. عليك. جاب طماطة، نوب شو يسوي من يشوف الداعم يجيب يفرغ المعجون بحلقة ويخلي في طماطة هاي وياكل، ويخلي انجلد. معجون اسنان بحلقة وطماطة وياكل. كان اخر شي دبوا ال score ايش قد؟ 25,000 يا اختي. اي. شافوا ربعنا 25,000. سلم لي. انت ليش نزلتي من احمد؟ غير اقولها حريقة صارت، كتل احمد وهذا الولد اللي يصعد هو وزوجته من امريكا، صعدنا رباعي، كان يقول راس حكمه قالت تلحس القاع، الحكم الثاني وانت زي شنو احكامك؟ انت نزلت سكورات حكمتي؟ لا، اني شو اسمه البنية شوق قالوا لنا نزلوا راح نتكاتل وحدنا. يا اخي هذا معجون اسنان راح يسوي لي شيء؟ لا عاد قال لك حطيه بالصمونه وكليله خالي. خالي. ها لا، انا بالصمون شبابي. قولي القرآن. كاتب. محمود رعب. ايفن. محمود خل اشكي لك ايش سووا بي. كنت دا العب جولة ويا ولد محمود، ها كان يعطيني حكم اكل علبة مال معجون اسنان، طب هيجي درتها كلها بحلقي واكلت معجون اسنان. ما اسولف لك ايش صاير بي. ايفن. حموت. قاسم. حموت محمود حموت. اخواني ثلاث وردات، اخوان نساعد ورود. ما ادري ايش راح يسوي بيك يعني الصراحة. اقول لك يوجع المعجون اسنان، راح ياذيني. انتي مو ماكلته ويا صابون المعجون اسنان، ايش سوالك؟ بس انا حطيت شوية، يعني ما خليت كومة. اخوان وردتين. في ثلاثة. زين يا هو الاقوى، حكمي لو حكمه؟ حكمي مال طماطم ومعجون لو حكمه مال بس معجون؟ اثنينات اللعبان، اثنيناتهم قدها. اخوان 2000 نحكمها. شباب في ثلاثة. اخوان فتحوا لها ال triple، تخيلوا. طبعا تقدر له، طبعا. شباب في ثلاثة triple. المهم تكاتلوا ونزلوا دا يتعاركون وحدهم. حيك محمود بالله فتحوا لي شت. لك عينك يا قلبي، فديتك يا قلبي، حيك حي. وشو هذا عزوز الدعم يوسف؟ فدوى العين العزوز. خلاني اكل معجون. تستاهلين. ليش تستاهل؟ هو حاكمني سارة، حاكمني 5 جولات، فزت جولة قلت ارجع للحكم، رجعوا دعمار نوبة. تدرين اني صار لي قد ما حاكمة يوسف الكيفي؟ اي عنده مستوى ما شاء الله. يمكن سنة، سنة ونص من بداياتي. اطب الحمد لله والشكر، انجلد واطلع واني اضحك. اي قول لي دخلت على جولة انا وياك واني اخاف. عمي انت احكام توجع بطني، وجعني المعجون. نسيت احكمي بابا. اي ادري، لا انسى اكيد يعني. لا انا تأقلمت ويا الموضوع يعني، بس هي جديدة عرفت؟ انا صرت عتيقة، صار جلدي تمساح. حسين شكرا. يلا الحكم الأول. تاكلين معجون. ثاني يا مرسي. بس بالصمونة. الحكم الثاني. تجيبين خاشوقة شاي تحطيها بحلقة جولة كاملة. الحكم الثالث. الحكم الثالث. الحكم الثالث تجيبين ثلجاية وتحطيها بحلقك. ثلجاية؟ يلا أجيب لك شاي. شاي جولة كاملة. Enjoy. Enjoy. لعبي لعبي، جيب الله الخير، لعبي. اجيب لك هاي واجيك. عزوز يا قلبي، كفو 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 كفو. اقول لك انت انهزمتي من يوسف؟ انهزمت.